جئت يا رمضان بالصوم والقرآن والبر والإحسان والرحمة والغفران. قد جئت يا رمضان بالصوم والقرآن والبر والإحسان والرحمة والغفران. رمضان رمضان جئت يا رمضان، قد جئت يا رمضان، سيفوز بالريان. مرحبا بكم اعزائي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة لمسه وصفه من بيتي في فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم راح نديروا هاد الوصفة الرائعة الفاخرة اللي بنتها بنه ومشخشخه بالبنه احسن من المطاعم. شوفوا لي هذاك الجمال تاع الحوت كيفاش جا محمر بهذيك التتبيله اللي راح نديروها مع بعض، روعه ولا اروع.